السلام عليكم خوتنا احبابنا، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم على اليوتيوب، قناة اثاث ثقة. خوتنا اليوم جبنا لكم une chambre مخدومة en bois rouge بزاف بزاف شابه. يتعلق الامر ب la chambre antique. خوتنا نخليكم تضربوا لمحه عليها ونعاودوا للشرح بالتفاصيل. خوتنا تفضلوا. خاوتنا كيما ضربتوا عليها لمحه، نذكركم خاوتنا هاد la chambre antique راهي مخدومة en bois rouge بخشب الاحمر. خاوتنا نروحوا l'armoire تاعها. خاوتنا l'armoire تاعها اللي راهي فيها six portes ouvrantes. خاوتنا معناتها 6 ابواب منفتحة كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. كيما شفتوا خاوتنا دوك نوريو لها ب les détails. Mais نبداو خاوتنا اولا ب le métrage تاع هاد l'armoire. خاوتنا ال métrage تاع هاد l'armoire 2 متر 60 في العرض و 2 متر 40 في الارتفاع. خاوتنا تسمى 260 على 2 متر 40. المظهر الخارجي كيما راكم تشوفوا خاوتنا فيها sculptage بزاف شباب، عندكم le chapeau الفوق فيها sculptage اللي راكم رايحين تسيبوه في le lit، اللي راكم رايحين تسيبوه تاني la coiffeuse. حاجة بزاف شابه. تسيبوه هنايا خاوتنا quatre armoires على حساب البيبان مصنوعين هنايا بال biseau. هنايا تسيبو motif بزاف شباب، هاد ال motif اللي راكم رايحين تصيبوه هنايا كيف كيف، وراح تصيبوه هنايا في الاسفل. تسمى راح يتعاود quatre fois خاوتنا، 1 2 3 4. خاوتنا نبداو لكم ب les deux portes ouvrantes الاولى خاوتنا اللي هي الجهة اليسرى تاع هاد l'armoire اللي فيها 1 2 3 و le bas quatre étagères. خاوتنا هنا تصيبوهم مغلفين بالالومنيوم، حاجة ما شاء الله. La séparation مصنوعين بال multipli، حاجة بزاف شابه. نروح لكم الوسط تاع هاد الخزانة خاوتنا اللي فيها étagère plus la tringle وين تعلقوا الحوايج، ومن تحت le bas. Voilà خاوتنا نروح لكم للجهة اليمنى كذا ومثله، تصيبو 4 étagères plus تحت plus le bas تسمى 5 étagères، plutôt 4 étagères خاوتنا، 3 étagères plus le bas 4 étagères. نروحو لكم خاوتنا le lit تاعها، السرير تاعها خاوتنا راهو 1 متر 60 على 1 متر 90، متر 60 على متر 90 خاوتنا، متر 60 في العرض و متر 90 في الطول، حاجة ما شاء الله. La tête de lit تاعها هنايا تصيبو sculptage بزاف شباب اللي كيما قلنا لكم في اول فيديو راكم رايحين تصيبوه في le lit في la coiffeuse وفي l'armoire. هنا tissu تاعو بال anti-tache وتسيبو des boutons في ال marron، حاجة ما شاء الله. نروحوا لكم خاوتنا la table de nuit. La table de nuit خاوتنا تاعها مخدومه، كاين هنا زجاجة ومن تحت فيها faux marbre، حاجة بزاف شابه. نروح لكم خاوتنا القطعة الاخيرة تاع la chambre انتيكا اللي هي la coiffeuse، فيها deux tiroirs وفيها deux portes ouvrantes. هنايا خاوتنا راكم رايحين تحسبوا باللي فيها trois tiroirs، بصح هي فيها deux tiroirs. عندكم tiroir واحد غامق خاوتنا كيما راكم تشوفوا، وعندكم tiroir الفوقاني كيف كيف يتفتح avec glissière. هنا خاوتنا راكم حاسبين باللي كاينين deux tiroirs، بصح هو tiroir واحد، design تاعو بزاف شباب. هنايا خاوتنا بال faux marbre مخدوم، حاجة بزاف شابه، المراية تاعو بزاف شابه خاوتنا. وسيبو الفوقه sculptage اللي حكينا عليه مقبل. Le prix تاعها خاوتنا راهي 16 مليون 800، 16 مليون و800، واصله عندكم حتى للدار ل 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la chambre انتيكا، نتلاقاو في فيديو واحد اخر والسلام عليكم.